السلام عليكم. اليوم غنمشي للجامعة محمد السادس متعددة التخصصات باش نحضر لواحد l'événement، ونيت نكتشفوا هذه الجامعة هذه واللي كتعتبر من بين احسن الجامعات في المغرب. داكشي علاش فقت بكري وفطرت وشديت طريق الباب دكاله باش نشد الطوبيس اللي كيدي لبن قرير. من مراكش لبن قرير كاين شي 40 دقيقة تقريبا، ولكن في الطوبيس راكم عارفين. واخيرا وصلت لبن قرير. احنا دابا وصلنا لبن قرير، نقلبوا على ديك الجامعة دابا فين كاينه، نشوفوا كيفاش ال plan. سولت واحد الدري وقال لي سير نيشان مع الشارع. وصلنا دابا تكون غير في شي بلاصة هنايا. وها هي الجامعة. دابا غادي نمشي ناخذ ال badge ديالي باش ندخل direct l'événement، ندخل وراسي مرفوع. وهنا خديت ال badge ديالي اللي غتخليني ندخل لاي بلاصة في الجامعة.